هو صحيح مش ندوة صحفية، هو لقاء اعتراف بالجميل للصحافة التونسية اللي أنا مدينة لها، والكل fan حب غناياتي ودعمني حتى ب j'aime حتى ب clic. أما انتوما الصحافة اللي كتبتوا عليا، اللي نقدتوني باش أنا قدمت، اللي خليتوني تحفزوني بكلامكم وبتصريحاتكم عليا باش نكون شد صحيح في l'identité التونسية. جولة مهمة، والبداية باش تكون الانطلاقة من افتتاح مهرجان نابل الدولي اللي هو الولاية اللي كانت موجودة فيها الخروبة، donc حاجة رمزية بالنسبة لنا كبيرة ياسر. عرض الخروبة 100% تونسي من اللي يبدأ لليوفا، الأغاني كلها pratiquement 21 غنية كلهم جدد، بين الحضرة وبين الجوجو شلونجا والبانجا. الحضرة ما يعرفوها الناس الكل، الجوجو شلونجا هي الموسيقى متاع الجزر، البانجا هي اسطنبالي وهي القناوة بالمفهوم متاع المغاربة، القناوة معناها الجو ذاك ال afro. Donc العرض الكل جديد. عندنا زاده à part عرض الخروبه ديو مع ايهاب توفيق اللي هو بالنسبة لي انا مهم جدا، وحبيت je profite من نفس l'occasion انه انا نعمل توقيع الالبوم وخرجته توقيعه اليوم، لانه العنوان اختارته الصحافة التونسية اللي هو اللي بنا الالبوم الشرقي اللي ان شاء الله باش يشوف النور. خرجوا منه ثلاثة غنيات والباقي اللي هما الكل في الكل 10 غنيات باش يخرج نهار 30 جويليا، نهار حفلة بنزرت أنا وإيهاب توفيق. حاجة تفرحني برشا وتشرفني ياسر إنه أنا باش نكون موجودة بصورة نحبها فيا ياسر ونخليكم تكتشفوا. شكرا، ميرسي منارة.